السلام عليكم أهل المملكة، مرحبا بكم في مملكتي الصغيرة. إن شاء الله تعجبكم وتعجبكم وصفة تاع نهار اليوم، وإن شاء الله قبل كل شي تكونوا بخير يا رب العالمين. الوصفة تاع اليوم سهلة وبنينة بزاف بزاف بزاف، ومعها سر خطير. إن شاء الله تبعوا الفيديو للآخر وتشوفوا هذا السر. أول حاجة لوبيا ماشطو أو زاليغو، نقيتها غسلتها وحطيت الماء يسخن باه نغليها كامل وما نديرهاش كامل، ندير نص ونخلي نص. لهنا جيت ندير لاصوص. حكمت صدر تاع دجاج ماشي صدر اللي حبيتي اختي ديريه. مهم طرف تاع الدجاج قليته مع شويه زيت، وكي تقلى مليح زدت له البصل والثوم. كنت رحيتهم هنا في لاشوار، رحيتهم بيان، زدت لهم شويه ماء باه يترحاو لي. وكيما شفتوا حبه بصله صغيره وثلاثه ريصان تاع ثوم، 3 حبات صغار تاع الثوم. خليتهم يتقلاو مليح مليح. بعد ما ذبل لي ذاك البصل، زدت نص مغرفه طوماطيش تاع الباطا المصبره، زدتها وخليتهم يتقلاو مليح مليح. السر هنا في البنه، السر الاول هي التقليه، لازم يتقلى كلش مليح. وبطبيعه الحال نزيدو التوابل تاعنا كالمعتاد: فلفل كحل نص مغرفه صغيره، فلفل كحل، الملح بيان سير على حساب عينك ميزانك، وحاجه ثالثه راس الحانوت. وخليتهم يتقلاو مليح ومرقتهم كيما راكم تشوفوا. هنا المرقه ما نكثروش، نديرو غير قسم يتغطى لنا الدجاج، باسكو المرقه تاع لوبيا ماشطو هذه تجي ثقيله وخاثره، وتجي كميه قليله ما تجيش كميه كبيره باش تجيكم بنينه. اول حاجه كي تقلى لي كل، لا بعد ما تقلى، اول حاجه نخلي المرقه تاعي تغلي. كي تغلي نسكر عليها لا كوكوط. كي طيب لي كامل وطاب لي الدجاج، نحي نزيد لها لوبيا مشطو. هنا بعد ما غليتها وغسلتها، بعد ما غلات غسلتها بالماء بارد باه تحبس من الطياب وتبقى لي خضره كيما راكم تشوفوا، تبريي وحدها. هنا قسمت خليت نص، نديرو وصفه اخرى ان شاء الله. وهذه هي اللي بقات لحتها هنايا في المرقه تاعي كيما راكم تشوفوا. ونغطي عليها، ما نغلقهاش، نغطي عليها برك الكوكوط ونخليها حتى طيب كامل وتدخل فيها البنة تاع لاصوص. وهاوليكم السر الخطير: هنا حبة طماطيش، لا عندك حبات صغار ديري زوج، وحبة بصلة قطعتهم كيما راكم تشوفوا دوائر رقاق، لازم يكونوا رقاق. البصل قد ما تقدر رقيه. هاد الزوج راح نحطهم مع المرقه من الفوق. كي يطيب لي كلش ونلقى لوبيا ماشطو تاعي طابت بيان، هي ديجا طايبه نص طياب، طيب لي بيان، ونلوح البصل ومن بعد الطوماطيش من فوق ونغطي عليه ونخليهم حتى يذبالوا. هنا اللي ما حبش ياكل البصل ولا الطوماطيش نورمال تنحيها، نحيهم ما تاكليهمش. انا بالعكس يعجبوني ناكلهم هكا مع بعضهم، صدقوني بزاف بنان وتجي لاصوص هايله. شوفوا لاصوص تجي خاطره بالطوماطيش وبيان سير البصل يدير لها واحد الحلاوه، صدقوني بزاف بنينه. وجربوها وما تندموش، ان شاء الله تعجبكم. وهنا حبيت نقول لكم حاجه: هذه وصفه امي الله يرحمها، ادعيو لها بالرحمه ودعيو لها بالمغفره ودعيو لها تكون من اهل الجنه، والكامل الموتى ان شاء الله يا ربي نتمنى لهم كامل الرحمه. صدقوني كنت ما ناكلش الوصفه هذه، ما كنتش ناكل هذا اللوبيا مشطو، ما كنتش ناكلها كي كنت صغيره. كي كبرت باش وليت نعرف واش هي البنه، وليت ناكلها، والبنه تاعها كي تغمسيها بالخبز وتاكليها. المهم هنا نغطي عليها ونخلي كلش يذبل. كي يذبل كلش نقدمها معكم في صحن التقديم. شوفوا البنات هنا بعد ما وجدت حبيت نوري لكم القوام تاع لاصوص. شوفوا واش خاطره، وحبيتو تكملوا تكثروا لها طماطيش تاع البطاط، تجيبوها حمرا بزاف، حبيتيها كيما هكا كل وحده والذوق تاعها. وليكم هاي ليكم هنا بعد ما طابت، صدقوني واحد البنه ما تتصوروهاش. شوفوا في لافوطو هنا كيفاش تبان شابه، ونتمنى انكم تجربوها. هذا هو غدانا تاع نهار اليوم. قدمت مع لوبيا ماشطو سلطه، درت خيار عادي، طماطيش، بسباس، خلطت فيها كل زيتون، فرماج، كاشير. شفتوا خلطت كلش واش كان عندي، كورنيشو. المهم وهذه هي القهوه بعد الغداء. لازم بعد ما تغدينا وتقهوينا والعشيه خلاص رحنا احنا
تاع الدار كامل. رحنا نهنيو الوحده فاميلة راجلي زيدت جابت طفل باينه من الوان تاع الكاطو باللي طفل الوان زرقاء اللي هي الوان للطفل. هذو عاداتنا هنا يديروا الزريره ناس الشرق قال ما شفتوهم يديروا الزريره كي يكون مولود من مزيود ولا مناسبه يديروا الزريره اللي هي قمح وشعير يرحيوهم وديروها كيما راكم تشوفوا بالزبده والعسل. هذه هي والقاطوات كيما راكم تشوفوا الحليب بيان سير. واهم قاطو هنا عندهم هو مقروط الكوشه كيما راكم تشوفوا كلش بنين وكلش هايل يعطيهم الصحه. وهذا المزيود سميوه امير نتمناو له طول العمر وربي يحفظوا الماليه وان شاء الله يا ربي يتربى في عزهم ان شاء الله ودلالهم. عقوبة كل محرومة اللي ما عندهاش الولد نتمناو لها بهذه المناسبة انه ربي يعمرها حجرها ان شاء الله. ونتمنى لكم كل خير حبوباتي ومرحبا بكم في فيديو اخر ان شاء الله ومع السلامة.